الحمد لله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا وشرع خير شريعة وأسنى لها وحمى حماها وأيدها بالحجج الساطعة والبراهين القاطعة فشيدها وقواها. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الذي بلغ الأحكام فهي نائرة كالشمس وضحاها والقمر إذا تلاها وقاش الشدائد في إعلاء كلمة الله تعالى وبلغ من المشقة أقصاها فنال من الله عز وجاها ووصل من الدرجات أرفعها وأعلاها. وعلى آله وصحبه الذين قاموا بدعوته فبلغوها في بضع سنين إلى أدنى الأرض وأقصاها. وعلى من حفظ أحاديثه وآثاره ووعاها وأسدلها إلى من بعده فأداها ومن صرف أيامه في ذلك وأفناها وجعل ذلك من أمانيه منتهاها صلاة دائمة لا تعد ولا تحد ولا تتناهى. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى فضيلة الشيخ عبد السلام المظفر النجري حفظه الله وأكرمه في الدارين قال حدثنا سماحة الشيخ المحدث الجليل فخر الدين المرادابادي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي والشيخ فقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي رحمهما الله تعالى وهما يرويانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني بن شاب سعيد المجددي الدهلوي عن الإمام الشيخ أبي سليمان محمد إسحاق الدهلوي عن الشاب عبد العزيز بن ولي الله الدهلوي عن أبيه مسند الهند العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم بن حسن القردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن علي بن عبد القدوس الشناوي قال أخبرنا الشيخ محمد شهاب الدين أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ شهاب الدين أبي العباس أحمد بن علي الصالحي عن الشيخ حسين بن المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى بن شعيب الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن محمد بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربني عن الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري اليماني الجعفي رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال باب قراءة الفاجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأترجة طعمها طيب وريحها طيب والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري قال وحدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال إنهم ليسوا بشيء فقالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بالشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني فيقرقرها في أذن وليه كقرقرة الدجاجة ويخلطون فيه أكثر من 100 كذبة. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السام من الرمية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السام إلى فوقه. قيل ما سيماهم؟ قال سيماهم التحليق أو قال التثبيت. باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.